صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم؟ عائلتكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بالناس الجداد اللي التحقوا بنا في قناة حياتي مع حماتي. شوية الحمات. حماتي. حماتي. حماتي حماتي مع حماتي، واش غندير؟ مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم ان شاء الله خالتي غادي تقدم لكم واحد الطبق ديال les pâtes بهذا بالخضر غني وصحي وزوين بزاف بالنسبة للنساء ولا المهم حتى الاباء اللي كيطيبوا وليداتهم ما تيبغيوش ياكلوا الخضره. يعني كاين مجموعة ديال الحيل انك تدخلي لهم ديك الخضرة غير بالفن وغادي ياكلوهم ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. وخالتي ان شاء الله غادي تقدم لكم شي تقديه، المهم كانت خاصنا في الدار راه خرجت شراتها، غادي تعطيكم الاثمنه ديالها تاخذوا غير فكرة، ياك خالتي؟ ان شاء الله الا كتب الله. هادشي اللي كاين. السلام عليكم بناتي. كيفاش معنا اليوم؟ السلام عليكم بناتي، كي دايرين؟ كي صبحتوا؟ بخير وعلى خير؟ كي دايرين الوليدات؟ سمحي لي خالتي قاطعتك، قالوا لينا نبقاو نقولوا لهم الفاميله. الفاميله ديالي وحبابي. فاميله. حبابي اللي عزيزه وغاليه عليا وغاليه على قلبي. صباح الخير عليكم، كي درتو؟ بخير؟ كي دايرين الوليدات؟ دخل عليكم هاد العطلة ان شاء الله بالرزق وبالصحه والسلامة، نتوما وليداتكم ووليدات المسلمين كافة اجمعين. الله يحن عليكم، الله ينور طريقكم ويخلي لكم وليداتكم، يجيب لكم الرزق مع وليداتكم والصحيحه والسلامة. نوصيكم بنياتي الصحة هي الاولى، تهلاو في صحتكم. الا خطاتكم صحتكم ما يعقل عليكم حد، الله يرضي عليكم. الا ما تهلاو في صحتكم وتهلاو ليا في البصله، الله يرضي على بنياتي. وهذا الشيء اللي كاين. صافي خالتي. دابا نبداو مع هادشي اللي شريتي بالاثمنه ديالو، ياك؟ ان شاء الله. واخا نقلب الكاميرا. يلا على بركة الله. بسم الله بنتي. زعما الصراحة الوقت غالية بزاف والفلوس كتخرجيهم كيطيروا، السلعوه اللي كيزيد الصيصيه. المهم جبت كيلو خبز هذا 80، هاد البروكولي 7 دراهم، مسخوطه هاد الفلفله اللي حارة لهنا يعطي لشي حد الحار في دارو، حتى هي 2 درهم الهادية. شحال فيها من حبه درهم؟ 3. وجبت لها 3 د الحبة، 4 ديال القرعة. شحال؟ 40 ريال. هادي بعدا رخيصة. كيلو 40. لا غير الولد كيصاوب معايا كنتقدى من عنده. هادي نص كيلو د البصله 80. اللهم انا هذا المنكر. والفلفله. 3 الحبات. 3 الحبات مع ولينا اوروبا. عندي هذيك البصله الاخرى. حباتي. وجبت نص كيلو ديك الفلفله حتى هي كدير 140، جبتها نص كيلو مخلطه ما كايناش هذيك الصفراء. هذا درهم ديال المعدنوس، جبتها المعدنوس. البنان 180 كيلو. كيلو. الفريز جبت غير مع في ساعة كيخسر، جبت غير نص كيلو ب 100 ريال، 1000 فرنك الكيلو. وجبتها في الطحين الا بغيت ندير رغايف ولا شي حاجة ولا مخيمرات، ما عندي طحين الزرع. جبت 2 كيلو ديال spécial 240 ب 280. وجبت انا السميده الرقيقة الا بغيت ندير بغرير ولا حريشه ولا. جبت كيلو ب 140. هذه خلاص كانت عندنا في الدار. وهذا قلب الحليب جبته ب 50 درهم. في 64. 64 حبه. اتاي هذا ها هو. شحال هذا؟ 280. معيشة غلات الصراحة بزاف. هذه 260. هذا 90 الخل. كان غير 80. ايوا زادو 10 دريال. كاين اللي كيبيعو ب100 غير كل واحد ووجهه. هادو كدير 2 كيلو 220 سنيده، حتى هي جبتها رحتيات للدار. وهذه معروفة 5 دراهم، 5 دراهم. dentifrice هذا 10 دراهم كاين. هذا أول مرة خديت الشوكولات نجربو. نشوف ديال اش هذا؟ غير 10 دراهم هذا كله 260. Pâte à tartiner aux noisettes. 10 دراهم قليله. هذه les pâtes حتى هما 10 دراهم. 5 دراهم الوحدة. وهذا الصدر ديال الدجاج 10 دراهم، غنديرو في هاد les pâtes الا كتب الله. ايوا هادي 10 دراهم ديال الصدر ديال الدجاج. الصدر ديال الدجاج. وفيها الخير والبركة. زعما اللي غيقضي هو وليداتو جوج ناس قاداهم واخا زعما ما يديرهاش في les pâtes كلها. ايوا هادشي اللي كاين بنياتي. الله يسهل عليكم، الله يحن عليكم، الله ينقي طريقكم من الشوك. امين. الله يغلبكم على من عاداكم، نتوما وليداتنا وليدات المسلمين كافة اجمعين. اللهم امين. واللي ما خدام يا ربي تسهل عليه وتفتح عليه بيبان الخير. يلا. دابا غادي تورينا ان شاء الله الطريقة ديال سباغيتي بالخضر. واخا يلا ان شاء الله الا كتب الله. OK البنات، بالنسبة للمقادير نعطيكم ماشي زعما حجم عائلي، نتيا وليداتك راه غيكفيك. غادي نديرو 3 ديال الخزويات، 3 ديال القريعات courgettes، 2 فليفلات خضرين، 2 فليفلات حمرين، بصله وحده، شوية ديال البروكولي، وجوج فليفلات حارين. المهم الا بغيتي وليداتك الصغار ياكلوا معاك ما ديريش دوك 2 فليفلات حارين، لا كترميهم صحاح، ترميهم صحاح زعما كاين اللي ما بقى غير البنه وصح. واخ المهم شحال تما درتي اختي ديال الثومه؟ 5 ديال التويمات، 2 ديال les spaghettis. يعني دابا حنا غنديروها البنات للغدا، ما نديروش للعشاء، خصنا نشبعوا. كي قالت لكم خالتي واحد 10 دراهم ديال الدجاج. المهم ما عندكمش دجاج، بغيتو ديروا كفته، بغيتو ديروا حوت، داكشي اللي متوفر عندكم في الدار، ما كاينش مشكل. معلقه ديال الملحة صغيرة، ومعلقة ديال البزار صغيرة، la sauce soja القياس، والزيت بلديه حتى هي القياس على حسب الذوق وصافي. المهم ها هي خالتي، حنا غادي نطرفوا داكشي اللي شرات خالتي، غندخلوا للثلاجه وداكشي، ومن بعد خالتي ان شاء الله غدوز معاكم مع الطريقة صافي غير الطريقة المقادير ما قلتهم ان شاء الله. المهم الفاميله pardon. بالنسبة للطريقة ديال التقطاع ديال الخضرة ماشي شوية كان هكا. بالنسبة شي شوية التقطاع ديال الخضرة، هانتوما كتجيبوا غير هذا هكا من الفوق بلا قلب، حاولوا ما نقيسوش القلب، وهذا اللي قطعناه عاد نديروا ليه بحال هكا، راه كيطيب ما تخافوش منه. واخا تقولوا هذا خيزو ما غيطيبش ليا ولا هذا، ولكن راه كيطيب. هذيك القشرة الفوقانيه في ساعة كطيب، ما كيكونش غليظ بحال هكا، وكتقطعوه بحال الشكل ديال cornichon، ياك خالتي؟ بحال هكا cornichon، هو رقيق وراه دغيا كيطيب، ما كتزيدي فيه لا ما هو كيطلق الماء ديالو، وكتبقى هذا بهاد الطريقة. حتى بالنسبة للقريعه حتى هي نفس الشكل، كنجرو غير هذا الفوقاني بحال هكايا صافي، كنخليوه بحال هكايا طويل. وعاوتاني اللي عنده شي طريقه افضل يديرها، قوم بها. انا دابا قطعت حتى القريعه، هاد الطريف هذا غادي غير نحيدو باللي كثرت بزاف. ودابا غادي نقطع بصيله. بالنسبة للبصيله حتى هي بنفس الطريقة البنات، كتمشي سلوكه طوالين وشي شوية رقاق. حنا كنفضلوا من الافضل ديما كنقطعوا هادشي كلشي طويل ورقيق. اللي عنده شي طريقه وحده اخرى وبغى يديرها بامكانه يديرها. صافي من بعد غادي ندوز الفليفله حتى هي غادي نقطعها طويلة ورقيقه. نتوما غادي تدوزوا معايا تشوفوا كيفاش غادي نقطعها. نتوما بهاد الطريقة حتى هي هكا، حتى هي غندير لها هكا سليكات. كلها وطريقته. صافي دابا غادي ندوزو مع الطريقة ديال الطياب. غادي تورينا خالتي كيفاش حنا كنديرو كلشي مخلط، يعني اللي ويلي البصله كتبكيني ماشي دابا شي شحال اللي كاين ولا اللي كي زعما نقدر انا نقطع، هي تنصب ولا هي تقطع ليا وانا نصب. كنديرو ديك القضية ديال ديك اللعبة زعما صافي انت قطعتي، انت خاصك تنصبي، خاصك ديري كلشي. عندنا حنا الدنيا عانيه، كلشي زين، كلشي بحال يا خالتي. الله الصحة والسلامة، والله يهدينا على بعضياتنا، والله يهدينا مع عريساتنا وعريساتنا، الله يهدينا مع عريساتهم، مع بنيتي الدنيا سايطه. الله يهدينا على بعضياتنا، ما غنديو معنا حتى حاجة. سعدات كفاعل الخير، هادشي اللي كنقول نعاودها. الله يتاويكم الخير كاملين. دابا انا كنقطع راه خالتي راه ردات les pâtes في الطنجره، درت غير راكم عارفين زعما الطريقة. كتخلي الماء حتى تيغلي مزيان وتديريه في الطنجره وتديري معاه نقيطه ديال الزيت وشي شوية ديال المليحه ورقة سيدنا موسى، ورقة ديال سيدنا موسى باش كتبنن لك وصافي، وكتلوحي les pâtes. هادشي اللي كاين. يلا انا غنكمل البنات هاد الخضرة في التقطاع وغادي ندوزو مع الطريقة مع خالتي. راه ساهله ماله، ما غاديش تبقاو تعكزوا عليها، خاصة الناس اللي كضرهم المعدة بالمطيشه. كتحيري كتقولي وا les pâtes كضرب مطيشه شنو غادي ندير. وان شاء الله النوبة الجاية غادي نديرو لكم حتى les pâtes ب la sauce blanche، حتى هي راه كتجي زوينة بزاف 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 بزاف. يلا نتلاقاو مع الطريقة ديال الطهي. يلا جي خالتي قلنا البنات. المهم les pâtes هما كيطيبوا كيتسلقوها، درت فيهم غير شوية الزيت وغير سيدنا موسى وشوية د الملح. ما درتش نص كيلو، نقص منه. بسم الله. درت هاد شوية الزيت، شي 3 د المعالق كبار باش ما تحل الزيت بلديه. هذاك الشيء يطيب غير بالمهال بشوية بشوية. قال لك بالمهال كيطيب بودنجال. يلاه بسم الله. كندير البصله، الحاجة اللي كتدي طيب بزاف كديريها هي الاولى، بحال القرعة والفلفله كيبقاو هما الاخرين. هذاك الشيء كيطيب بخاطر، ما كتزيدي لا ما لا والو، كيطلق غير الماء ديالها. دي بصله كتخليها كتشحر، كتبع عليها خيزو، تبع عليها خيزو. دابا نسايها خليها، اللي كنتبع عليها خيزو كنتبع عليها الدجاج، الحاجة اللي كتبغي طيب بزاف شوية. واخ يلا بركة الله. المهم ها خيزو يلا بعد ما صفات لصقات البصله ديالها بصله نيفا. ها خيزو الا تخافش من معاك البصله. هادشي اللي كاين. الله يسهل عليكم البنيات، الله يعاونكم. دابا ياك خالتي قولي البنات بلي راه تيطيب ما تيبقاش زعما. لا خيزو كاين، عاد انا خليه شوية يسخن شوية وغنرمي عليه الدجاج يمرح الدجاج ان شاء الله. لا كلشي كيطيب الحمد لله، واخا ما كديري لا ما والو كيطيب. يلا خليها عاوتاني تشحر مزيان. باقي ما درت لها من حالها بزاف لا والو، خليتها غندير الدجاج ولا ندير كلشي على بركة الله. المهم ها خيزو اسخف حتى هو، شوف ريحه البصله وسخف. انا نرمي عليه الدجاج حتى هو باش يسخف. بسم الله. ها هي امونه هاد الدجاج ها هو حتى هو. ونسيتو في ورقة سيدنا موسى. نسيتو في ورقة سيدنا موسى. وغنرمي الثومه الثومه كل واحد يدخل الثومه حتى هي قطعناها شرائح. ها هي الجامعة والملحه نقدر ما نديرها كلها كنشوفها كنديرها نشوفها. وسميتو اللي بغيت يدير الكنور بنتي الله يعاون. انا من البيات الكنور ما كنديروش مرة في الحريره ولا ما كنديروش انا في les pâtes ولا زيت ولا والو، كنديرو غير مرة في الحريره مرة. هادشي اللي كاين بنيتي ها هو. عاوتاني الدجاج ونرميو القرعة ولا الفلفل، شنو بغيتو نرميو الفلفله ولا القرعة؟ رميهم بجوج. واخا دقه واحدة. ان شاء الله واخا. شي واحد الكركور ديال التصبين كيتسناني كيقول لي هاني معاك طويني. المهم اخالتي بالنسبة للروتين التحفيزي ديال التخمال وداكشي راه حنا بغينا نديرو ان شاء الله، ولكن غير المهم انا بعدا كتجيني حشومه نخمل وداكشي وبنتي مسكينه عندها العطلة، يعني كنفضل ان بنتي تستافد من العطلة ديالها تترجع للمدرسة عاد نبداو. ودابا يقرب رمضان تبقى لك 15 يوم ولا 10 ايام، باش كتبقى الدار نقية لرمضان الا بقينا حيين ان شاء الله. الا كيغسل بنادم الجنجلان ويحمر الطحين ينقي اللوز ويخمل الدار على قد الحال وصافي، يصب الكليمطاطو والزريبيه. ما عندناش حنا ما نخمل اكثرية، حنا كنجلسو هنا في الكوزينة نمسحو غير الغبرة ونقادو شوية وصافي، هادشي اللي كاين. المهم غنشوفو معاك ان شاء الله خالتي، المهم غيشوفوا معانا هادشي كامل وغيشوفوا معانا السفوف، غيشوفوا ان شاء الله الشهيوات ديال رمضان، الشباكيه بشنيخه بشنيخه ان شاء الله كنديرو كتجي زوينة الا قسم الله، شوية د البريوات شوية د الصيده شوية من الحاجة على قد الحال وصافي. وعاد الروتينات ديال رمضان ان شاء الله كل نهار ان شاء الله. ما حنا ما كنديروش هذاك الشيء في الفريكو، كل نهار كنطيبو هذاك الشيء اللي قسم الله ناكلو، ما عرفنا غنصبحو لا ما نصبحوش، نبقى نخبي في الفريكو وهذا الشيء اللي كاين. بسم الله. هو الفلفله حمراء والخضراء، هادي حبات ديال الحبات، بغيتي ديرها كتوجديها ديال البلاد وكذا. إلا خديت من الريحة ديال باكلهم خضرات، ها هي ربعة ديال القرعة هادي. راه كتجي بنينه البنات والله العظيم، ما تخيش بها، ما كديري لا ما لا والو، غير الخضرة كتسميها ديالها. باقي درت الزيت البلدية ما بغاتش تحرق ليا، كنبغي ندير ليها كيما الزيت حتى بروكولي ولا خليت شوية هادي اللي ما عند ربي. بروكولي الرابعة ما درتيش كامل هذا، دابا غتشوفي بزاف كيتحرق ليا هذاك كيبقى ليا عزيز. ها هو الغزالة ديالي، ها هو. الله يحمي عليكم، الله يخليكم بيضا، الله يوفقكم، الله يبعد شر البشر من خلقكم هاد الناس. وما الكسل اللي قسم الله بنادم يعيش به، مرة شوية مرة بزاف، مرة عديسه مرة لوبيا مرة، كل نهار ورزقكم. الا كانت هنا في الدار كاين كلشي، الله يساويكم الخير نتوما وليداتكم ورجالكم وعكايزاتكم ونويساتكم. هاد الدنيا بنيتي سايته باش ما عطا الله. الله يفيد رزقكم وينور طريقكم ويحيد الشوك من طريقكم، ما عمركم تخيبوا ان شاء الله في حياتكم، لا داخل الوطن وخارج الوطن. الله يفتح عليكم بيضا المسلمين كافة اجمعين. دابا كاينه خالتي غيشوف هاد الخضرة تقول شنو هي بخيروطه جيلوطه، ولكن راه كتجي بنينه بنينه. باقي ان شاء الله تشحر مزيان. صافي نديرو الزيت البلدية ونديرو la sauce soja، la sauce، ونديرو les pâtes صافي وندوقو الملحة والكنوره ما كنديروش، واللي بغا يديرو بصح يديرو شغل هذاك. انا غنزيد سكر ديال الزيت البلدية، لا ما كاين لا ما لا والو، نقطعوه مزيان باش ما يحرق. وكنزيدو هاد شوية الملحة اللي بقات ما كاين علاش هي اللي تعجبك صافي. هادشي شوية باقي باقي شوية تجي الاولى طاب البروكولي نقص عليها بحال العلاقة باش هذاك النفس يرجع مش كدغ لا ما لا والو، ما مسدودة ما والو، صافي خليتها. شحال تقريبا خالتي؟ واحد ربع ساعة نص ساعة ما بين لحتي البصله وهادي وهادي، نص ساعة ولا ساعة الا ربع هكاك، ساعة الا ربع ما كتوجد، ما كتنقصي البوطه غير شوية بشوية كطيب باش ما تحرقش. كل ساعة كتشحري حاجة تحيديها تتلوى شوية وترمي عليها الاخرى وانتيا غادية. انا في الاخر غطيتها باش كنرجع عليها داك الفوار ديال الخضرة. صافي خالتي بسم الله. ها هي الفلفله تحرمت نسيتهم، يلاه رميتهم دابا. انا طيب انا غير كيطلقوها من السما، اللي عنده الدراري الصغار ما يديرهم، انا يطلقوا يرميوها حتى الاخر باش يطلقوا لينا، حنا غير خليهم لينا. انا غنردهم غير نخلطهم. لا نرميهم يتخلطوا. خلي كلشي ما كاين. يطلقوا حرحرتو في الفرن. غندوق لك هادشي. اوي الا المعنى لا الفول في الجوج بالبهره. كنتي ريخ بهره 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 بهره. بسم الله على بركة الله. انتي حركتي مع دار الخشب. هانتي la sauce soja. اللي بغا يديرها كحلة بزاف، انا كتعجبني البنه ديالها. جاية شي 3 المعالق كبار هكا الطوق ديالو. هذيك راهي على يديك، على يديك. لا لا كي راه غير ليك انا خالتي، غير باش تشقلبي وصافي. ميشان تقلبي وتشقلبي يا ودي يا خالتي، مالكي حرتي؟ غير هذيك صافي. بسم الله. ايوا بسم الله. ديري هكا هكا. بسم الله. وسمحوا لي بنياتي، شي ديال الشارفين ما تديوش عليا. بسم الله. لا والله حتى كتجي واعرة، كتجي زوينة صحية. المهم اللي عنده الوليدات المدرسة وشي حاجة différente، يعني اللي مسكين اللي عنده المعدة كتجي الحرقة بماطيشه يديرها، ما في ريحه ماطيشه. هادي ها هي والله حتى بنينه واعرة، حتى الغدا كتجي زوينة تبارك الله. فراسك كنتي كتحركي وانا ريوقي طايح بصح والله. ايوا كنتمنى لكم الخير والرزق ان شاء الله، يدخل عليكم هاد الشعبان بالرزق والتيسير والهنا، يجيب لكم الله ربي رزق مع وليداتكم ان شاء الله، ورجالكم ووالديكم، واللي عنده والدين يتهلا فيهم. الله يرضي عليكم ابنياتي، الا ما تهلاو في ميمتكم، ميمه اللي ولداتكم، تهلاو بزاف في الوالدين. ميمتك هي كلشي في هاد الدنيا. الله يجيب حنينك. انا يوز عليا تا بابا الله يرحمه، تا باك حنينك تا وصي ليه. اللي ما عنده ما عنده حياة في هاد الدنيا، حق الله العظيم. اللي جرب الفراق ديال الميمه صعيب الحال، وتا الفراق ديال البوات. اخا المكتب لا سمحي لي، تا الفراق ديال البوات اللي عنده باهم والله يخليهم ليه وتهلاو يا بنياتي. الله ينقي طريقكم من الشوك. انا كنقولها لكم ونعاودكم، الحمد لله انا عندي بنيه وحده ولا عندي بنياتي بزاف، الله يخليكم ليا كاملين. وكنشكر بنياتي اللي في فرنسا، الله يرضي عليهم، الله يفتح عليهم بيبان الخير، واللي في الطاليان بنياتي جيهانيه كلها جار ولا ام معاذ. ام معاذ الله يخلي ليها ام معاذ، ان شاء الله تتشوفوا كيما بغات ان شاء الله، يولي ان شاء الله محامي ولا طبيب ولا وزير ولا سافر. صافي ماشي زعما بركة خلطتي بزاف. يلا باش تخلط الخضرة مزيان. ايوا الله يحن عليكم، واللي في سويسرا وفي فرنسا وفي الطاليان وفي الجزائر كنشكرهم بزاف، وعالم العربي كامل فين كاينين، الله يدخل عليهم هاد الشعبان ان شاء الله بالرزق وبالتيسير، الله يغلبهم على من عاداهم، الله يعلي درجتهم ويعلي شجرتهم، يخلي لهم وليداتهم، وبغيت لهم الستر والرزق والتيسير. وبنياتنا الغرباء وليداتنا كلهم الله يفتح لهم بيبان الخير، الله يعاونهم، واللي ما خدام الله يهديه ينوض يخدم على وليداتو. امالك الزين الو. يلا حنا طفينا دابا، ودابا غادي ان شاء الله ندوزو مع الطبق النهائي، وغتصاوبي لنا واحد salade fruits هي ان شاء الله. يلا OK البنات، ها salade fruits ديالنا. خالتي راه دارت فيه ال fraise مقطع والليمون والبنان والتفاح وشوية ديال الزبيب ياكي وشوية الكركاع. اييه. ودابا غادي تخلطيهم باش بدانون، دانون ديال ال fraise. هذا الزبيبه كيطلع شوية ال tension بنادم، شفنا راسنا مسخانين. كان عندنا شوية الكركاع في الفريغو، قلت لها راسي علاش ما نبرعو راسنا، علاش غنخبي حتى يجي شي حد؟ قلبي هو الاول تنداوي قلبي ما نفكر في عباد الله. هكا لالا. ايوا هادشي اللي كاين. ها هو دانون بسم الله، والليمونه وحده. عرفت راسي جابتها منين؟ من فاس واقيلا ياك؟ ليمونه فاسيه. والله يكثر خيركم الفاسيين والليمون ديالكم، الله يجازيكم بخير. بسم الله. المهم بنادم يتهلا في راسو هو الاول، ما يفكر في شي حد اخر. يعني الا خطاتك صحتك انت ما يعقل عليك حد. الله يسهل عليكم الا ما تهلاو في راسكم، الله يرضي عليكم. لا تنجيب شحال معايا. بسم الله على بركة الله. ها هو بنتي تهلاو في راسكم هو الاول. قلتي هذاك الشيء كاينه خالتي اللي كي بحال هكا كينقط عليه شي نقيطات ديال مزهر. نديرو نديرو نديرو. حنان اش قالت لي؟ ما اش غنهديو ليها؟ قالت المهم غير سلمي عليها وصافي. قول لك نهدي الحنان سنة الدفروي على قلبها مسكينه، باش الا طاح ليها ال tension طلعوا. بسم الله. مع فاسين عزيز عليهم الماء الزهر، كنهدي الحنان هاد الماء الزهر وهاد salade de fruits. الله ينور طريقكم، الله يحن عليكم، الله يعطيكم الزهر ديال الله، ماشي ديال القرعة. مع القرعة مر عندها الزهر ما يسدوش عليها الناس. ها هو بنتي فاسينه عزيز عليهم تبارك الله الزهر، الله يزهركم. وهي ماشي فاسيه، رباطيه. رباطيه واخا لا رباطيه. وتقبل عليا انا كنهديها هي وبنياتي كاملين هاد salade de fruits يقبلوا عليا. المهم نتوما غير مرا كبيرة وما قارياش ما تديوش عليا. اش تقولي هاد المقالة؟ ايوا هادشي اللي كاين اللي غنكتب. الله يحن عليكم كلكم بنيات. فراسك اليوم تبارك الله درتي لنا هادشي غني بالالوان. هادي salade fruits فيها الالوان، les pâtes فيهم الالوان، كيعجبني داك الماكلة اللي فيها الالوان. وسمحوا لي على قد الحال ها هما، واللي كتوحم تسمح لينا عويتقات يسمحوا لينا، والله يسهل عليكم ويفتح عليكم بيبان الخير. واللي بدات يديها الحنة في هاد الليل غدا ان شاء الله الخميس تكون بخير وعلى خير، والله ينور الطريقة، الله يعلي جرتها، الله ينقي طريقها من الشوك يبعدوا ولاد الحرام من طريقهم. ايوا البنات ها هي الطبق ديالنا ديال les pâtes. المهم كيقولوا لها الناس شينويه، ها هي بالخضره، نقولوا غير مغربية بالخضره، مسلمة مسكينه فيها الخضرة زوينة بزاف بزاف البنات الصراحة، غير جربوها راه واعرة بالخضر، راه صراحة صحية بزاف لوليداتكم، خاصة الوليدات اللي ما كيبغيوش الخضر. المهم هذه حيله باش انهم يبقاو ياكلوها. وهذا salade fruits ديالنا، وهذا الغداء ديالنا المتواضع انا وخالتي. صافي البنات هادشي اللي كاين. المهم راكم شفتوا غداتنا انا وخالتي، غادي نتغداو غير انا وياها، ما كاين لا شيخي لا راجلي لا بنتي كاين غير انا وحماتي. كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تضغطوا على زر الاشتراك وزر تفعيل الجرس باش يبقى يوصلكم ديما الجديد ديالي انا وخالتي، ياك؟ ايوا قبلوا علينا بنيتي، الله يحن عليكم، الله يسهل عليكم، وما تنساوناش. انا عندي بنت وحده، نتوما كلكم الحمد لله بنياتي وخواتاتي قدي بناتي، بنيات زعما العيالات اللي قدي خواتاتي، وانتم بنياتي، وربي كيشوف على القلب اش فيه. انتم عزيزين وغاليين كاملين بحالكم بحال وليداتنا. الله يفتح عليكم بيبان الخير، ينور طريقكم داخل المغرب وخارج المغرب، ومسلمين كافة اجمعين فين كاينين مساكن فينا بلاد كاينين، بغيت ليهم الستر والرزق والتيسير، الله ينور طريقهم ويبعد الشوك من طريقهم. هادشي اللي كاين. وبسلامه عليكم، وما تنساوش بلي حنا كنموتوا عليكم وكنحماقوا عليكم. موح عليكم، باي باي. الله يسهل عليكم بنيتي، الله يعاونكم، الله يدخل عليكم هاد الشهر بالتيسير وبالرزق. يلا باي باي، مع السلامة. عروسي كتقودني شي نهار تقول لي تيرا من اللحافيه غتبان تفعني، واللي قالت لي وليت كندير واش غندير، اللهم اللي قالت لي صغرتي نصغرت، نقزي نقزي، كولي الحرار كولي، ما انا اللي دارت لي غندير واش غندير، اللهم درت لك الطلامس ما عرفتش دارت لي باخا باش قلت لك تقولي واخا، وهادشي اللي كاين اللي قالت لي كندير واش غندير. الحمد لله، بسلامه عليكم. يلا بسلامه بنياتي، الله يعاونكم.